السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شخباركم؟ هذا أول مقطع لي من قناة محمية طيور الزينة في العراق. شبابنا حبايبنا، لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة. فيديو اليوم سؤال متكرر دائما: ما فائدة قشور البيض؟ فائدة قشور البيض هو كالسيوم للطيور وفوائد عديدة، مثل تخصيب البيض، إنتاج كثير، قشرة البيض تصير قوية زينة. تابع المقطع للنهاية راح تشوف طريقة تحضير القشر البيض. أولا نجيب قشور البيض، تغلي بالنار لمدة ربع ساعة بالنار، وتخليه ينشف بالشمس بالخارج حد ما ينشف كلش، مو رطب، يكون يصير يابس، يصير صلبة. حاليا صار عندنا بودرة نقدر نقدمه على البيض المسلوق والتمن المنقع بالمي. تصير وجبات غنية بالكالسيوم. شباب لا تنسوا اللايك والاشتراك بالقناة. أتمنى الفيديو ينال إعجابكم. في أمان الله وحفظه.